Ballon d'or بنسبة كبيرة باش تحسم الليلة، وهذا مش رأيي الشخصي، اما هذه هي المعطيات. مباراة الأرجنتين واسبانيا ماهيش باش تحدد كان بطل العالم، بل فما إمكانية كبيرة إنها تحدد زادة شكون باش يربح ال Ballon d'or. إذا الأرجنتين تحقق اللقب، صعيب برشا تلقى أي اسم قدام ميسي يقود بلاده لقب عالمي ثاني على التوالي كنجم البطولة، وزيد في عمر 39 سنة باش يكون عنده أقوى ملف للفوز بالجائزة. أما إذا إسبانيا تربح، لامين يامال عنده فرصة كبيرة باش يكون هو الفائز. صحيح أرقامه في كأس العالم ماهيش خيالية، هدف واحد وصفر تمريرات حاسمة لحد الآن، أما ال Ballon d'or عمرها ما كانت تحسم بالأرقام كهو. لامين يامال هو واجهة المنتخب الإسباني، واحد من أكبر نجوم العالم. بعد الموسم الكبير اللي عمله مع برشلونة، إذا يزيد عليه كأس العالم باش يكون هو المرشح الأول. ميسي يختم أعظم مسيرة في كرة القدم، أو لامين يامال يعلن بداية حقبة جديدة، و90 دقيقة تنجم تحسم ال Ballon d'or.